هذا هو الجزء الأول من درس قياس درجة الحرارة. سؤال يقول: لماذا لا نعتمد على جلدنا في قياس حرارة أو برودة الأجسام؟ خلينا نسوي تجربة. أكيد عندك سجادة في البيت، فحط ريلك عليها وانت حافي، حط ريلك على السجادة، أما الريل الثانية حطها على الأرضية، راح تحس أن ريلك اللي على الأرض هي أبرد من ريلك اللي على السجاد. على فكرة أنت تحس بهالشعور هذا، لكن للمعلومة أن السجاد والأرض هذه المبلطة يمتلكون نفس درجة الحرارة. على سبيل المثال، إذا كانت درجة الحرارة للسجاد 30 سيليزي، فإن أيضا للأرض اللي أنت تحس أنها هي باردة 30 سيليزي. السبب في اختلاف شعورك أن البلاط الأرضية هذه تنقل الطاقة الحرارية من جسمك للأرض بشكل أسرع من السجاد، وبالتالي جلدك هذا انخدع وقاس معدل انتقال الطاقة الحرارية، ما قاس درجة الحرارة. فنستنتج من هالتجربة أن احنا ما نقدر نعتمد على جلدنا في قياس درجة الحرارة. عشان كذي راح نلجأ إلى ابتكار أو اختراع اسمه الميزان الحراري. الميزان الحراري له اسم ثاني اسمه ثرمومتر. فإذن هذا هو مثال على الثرمومتر. هذا له عدة أسماء، ممكن أسميه ثرمومتر أو الميزان الحراري، أو أقدر أسميه مقياس درجة الحرارة. الهدف من هذا الاختراع أن احنا راح ناخذ درجة الحرارة بكل موضوعية ومن دون تحيز. ففي هذا الدرس أكثر شيء راح أتكلم عنه هو تطور الموازين الحرارية. أول واحد صنع ميزان حراري هو غاليليو. غاليليو وش سوى؟ أتى بدورق زجاجي، هذا الدورق فيه هواء، وحطه داخل كاس زجاجي، هذا الكاس فيه ماء. ايش راح يسوي غاليليو؟ غاليليو راح يستخدم خاصية التمدد وانكماش الهواء عشان يرصد التغيرات في درجة الحرارة. الهواء لما يسخن راح يتمدد، فلما يتمدد راح يدفع عمود الماء ناحية الأسفل، فينخفض هذا الماء، ومنسوب الماء اللي موجود في الكاس راح يرتفع قليلا، لأن الماء اللي كان هني نزل وراح هني. الحين إذا انكمش الهواء راح يصير العكس، إذا انخفضت درجة حرارة الهواء راح ينكمش والماء هذا راح يرتفع. فلما يرتفع فهو قاعد ياخذ الماء من الماء الموجود في الكأس الزجاجي، وبالتالي هذا راح ينخفض، منسوب الماء هني راح ينخفض، لكن هني الماء راح يرتفع قليلا. فإذا بهالطريقة قدر غاليليو أن يرصد التغيرات في درجة الحرارة. لكن طريقة غاليليو هذه لها عيوب. العيب الأول أن الماء له مدى ضيق. احنا نعرف أن الماء يتجمد عند 0 سيليزي ويغلي عند 100. وعيب الماء أنه هو يتبخر عند أي درجة حرارة، فلأن الهواء هني موجود، هذا يخلي الماء، على سبيل المثال إذا كان الماء درجة حرارته 20 سيليزية راح يتبخر بشكل عفوي، فلما يتبخر يفقد جزء منه، ولما يفقد جزء منه راح ينخفض مستوى الماء اللي موجود داخل هذا الأنبوب. فلما ينخفض راح يعطيك قراءة كاذبة. القراءة الكاذبة هذه صارت بسبب التبخر. بعدين في مشكلة ثانية. المشكلة الثانية أن الهواء اللي موجود هني هذا ممكن أن يذوب في الماء، فلما يذوب في الماء يسبب في قراءات خاطئة. فنستنتج من هذا أن الهواء قاعد يسبب لي دمار للموازين الحرارية. عشان كذي لما أبي أصنع أي ميزان حراري لازم أستبعد الهواء منه. لكن أنا تكلمت عن المدى وقلت أن مدى الماء ما بين 0 و100، فإذا حسبنا المدى للماء راح يطلع لي 100. لكن شنو يعني المدى؟ المدى هو فرق بين درجة الحرارة الدنيا ودرجة الحرارة القصوى اللي يمكن أن يقيسها الميزان. يعني هو الفرق بين درجة حرارة التجمد ودرجة حرارة الغليان، هذا هو المدى. احنا قسنا مدى الماء. إذا نبي نقيس مدى الماء راح نقول أن
مدى الماء يساوي درجة الحرارة العليا اللي هي النهائية ناقص الابتدائية. النهائية اللي هي 100 والابتدائية 0، وبالتالي المدى للماء اللي هو 100. فإذا خل هذا ببالك. المدى هو الفرق بين درجة الحرارة الدنيا اللي هي درجة التجمد ودرجة الغليان اللي هي درجة الحرارة القصوى أو العليا. الموازين الحرارية الحديثة فيها زئبق وكحول وسوائل بلورية. ليش زئبق وكحول؟ لأن الزئبق لا مدى واسع والكحول أيضا لا مدى واسع، ولازم تكون الموازين هذه الحرارية خالية من الهواء عشان تكون القراءة دقيقة. فلنفرض أني أنا أبي أحسب مدى الكحول. مدى الكحول لا مدى أوسع من الماء، فدرجة التجمد للكحول اللي هي سالب 114 سيليزي. أما الغليان اللي هي 78 سيليزي. إذا أبي أوجد المدى راح يقول القيمة النهائية ناقص القيمة الابتدائية. أعلى قيمة عندي اللي هي 78، أدنى قيمة عندي اللي هي سالب 114، بس لا تنسى تحط الأقواس لأن علامة السالب هذه تبع 114 مو تبع القانون هذا. فهذا راح يعطيني 192. هذا هو مدى الكحول، و192 أكيد أكبر من 100، وبالتالي هو لا مدى أوسع من الماء. عشان كذي إحنا نستخدمه للموازين الحرارية لكن ما نستخدم الماء، لأن الماء يغلي عند 100 ويتجمد عند الصفر. فلما يتجمد عند الصفر يحتاج إلى طاقة حرارية أعلى عشان يكسر هذا التجمد، وبالتالي الماء غير عملي في الموازين الحرارية. الزئبق لدرجة غليان 350 سيليزي، لكن درجة تجمد سالب 39 سيليزي. نفس القانون راح أقول هي القيمة النهائية ناقص القيمة الابتدائية. أعلى قيمة عندي اللي هي 350، وأدنى قيمة عندي اللي هي درجة تجمد سالب 39. فلما أحط هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع لي أن المدى للزئبق 389. لاحظ أن مدى الزئبق أكبر من مدى الكحول، ومدى الكحول أكبر من مدى الماء. لكن لاحظ شغلة، لاحظ أن درجة تجمد الكحول اللي هي سالب 114 منخفضة أكثر بكثير من درجة تجمد الزئبق، وبالتالي الكحول جدا عملي في قياس درجة الحرارة الدنيا غير عن الزئبق. عشان كذي بالموازين أكثر شيء إن إحنا نستخدم الكحول عن الزئبق. ليش؟ لأن لا درجة تجمد منخفضة جدا غير عن الزئبق. صحيح أن مدى الزئبق أعلى، لكن درجة تجمد الكحول أقل بكثير. في جهاز راح نتكلم عنه بعدين اسمه المزدوج الحراري. هذا يقيس درجة الحرارة من سالب 200 سيليزي إلى 1200 سيليزي. إذا أبي أحسب المدى نفس الشيء راح أقول الفاينل ناقص الانيشيال، النهائي ناقص الابتدائي. النهائي اللي هي أعلى درجة حرارة 1200، والابتدائي اللي هي سالب 200. هذا راح يعطيني مدى 1400. فإذا إذا أبي أرتبهم راح أقول أن المزدوج الحراري لا أعلى مدى من الزئبق، والزئبق لا أعلى مدى من الكحول، والكحول لا مدى أكبر من الماء. الحين إذا نبي نعرف درجة الحرارة إيش راح نقول؟ راح نقول أن درجة الحرارة هي قياس لمدى سخونة أو برودة جسم ما، أو تقدر تقول أن هي عدد يدل على حالة الجسم من حيث البرودة والسخونة، أو هم تقدر تقول أن هي متوسط الطاقة الحركية للجزيء الواحد. شنو يعني متوسط الطاقة الحركية؟ على سبيل المثال إذا أنا عندي 4 جسيمات، واحد طاقته 4، والثاني طاقته 5، اللي بعده طاقته 6، وآخر واحد طاقته 7. هذول راح أجمع الطاقات وأحطهم بالبسط على عددهم بالمقام. فعلى
على 4. حط هذا بالآلة الحاسبة راح يعطيك عدد معين. العدد هذا هو متوسط الطاقة الحركية للجسيم الواحد. أما لما نقول الحرارة نقصد فيها الطاقة. فإذا الحرارة لما أقول لك الحرارة أقصد فيها الطاقة الحركية لكل الجسيمات. فأنت راح تجمع لي طاقات كل الجسيمات وما راح تقسم على 4. هذه هي الحرارة. فإذا في فرق بين درجة الحرارة وفي فرق بين الحرارة. درجة الحرارة هذه مجرد رقم يعطيك إياه المقياس الحراري، يعطيك إياه الثرمومتر. أما الحرارة هذه الطاقة اللي تنتقل من جسم إلى آخر. فأنت إذا حطيت إيدك على جسم ساخن راح تحس بلسعة. ليش؟ لأن الطاقة الحرارية هذه انتقلت إلى إيدك وبالتالي ضرتك. لكن ما نقدر نقول أن درجة الحرارة هي اللي انتقلت إلى إيدك. ليش؟ لأن درجة الحرارة هذا مجرد قياس، مجرد عدد يدل على الطاقة اللي موجودة في الجسم. على فكرة درجة الحرارة وحدتها كلفن، الوحدة الدولية لها. أما الطاقة وحدتها جول، الطاقة الحرارية وحدتها جول. بعدها يا عالم اسمه سيليزيوس، وهذا صمم ميزان حراري ناجح نستخدمه لليوم. هذا الميزان لو تلاحظ هو عبارة عن أنبوبة. الأنبوبة هذه مغلقة زجاجية ومفرغة من الهواء. وتقدر تجاوب ليش إنها هي مفرغة من الهواء. مفرغة من الهواء عشان ما تتبخر المادة السائلة. وممكن نحن نحط فيه زئبق وسوى تدريج معين سماه التدريج السيليزي. لكن شنو هي الخطوات اللي سوى فيها التدريج السيليزي؟ أول شيء راح نجيب قوالب ثلج ونحط قوالب الثلج هذه في كأس، وبعدها راح تتجمع قوالب الثلج هذه داخل الكأس. بعدها راح نحط الميزان الحراري على الثلج وهو ينصهر. على فكرة لما أقول في الفيديو هذا يذوب مو مقصود فيه إن مادة تذوب داخل مادة، لكن احنا بالكويتي نقول عن الشيء اللي ينصهر نقول عنه يذوب. فأقصد فيها عملية الانصهار، ما أقصد فيها عملية الذوبان. فراح نحط الثرمومتر داخل ثلج ينصهر. السؤال ليش اخترنا الثلج اللي ينصهر؟ ليش ما اخترنا ثلج أول ما طلعناه من الثلاجة؟ لأن الثلج اللي يكون بالثلاجة ممكن يكون درجة حرارته -10 أو -20، مو شرط أنه يكون 0 سيليزي. لكن أنت تعلمت أن الثلج اللي ينصهر تكون درجة حرارته 0 سيليزي. فأذكرك بالكيرف، كان الكيرف بهالصورة هذه. فالصفر سيليزي كان هني. فهني كان عندنا حالتين للمادة. كانت عندنا حالة صلبة اللي هي الثلج، وحالة سائلة اللي هو الماء السائل. فإذا لما أحط الثرمومتر في ثلج ينصهر، الثرمومتر هذا السائل اللي فيه راح يوقف عند مكان معين. لما يوقف عند مكان، فلنفرض أن المكان اللي وقف عنده هني، فهذه هي الصفر سيليزي اللي هي درجة تجمد الماء. فإذا أول نقطة لازم أحدد نقطتين ثابتين، وهي نقطة تجمد الماء اللي هي أدنى نقطة، وأعلى نقطة اللي هي درجة غليان الماء. أنا حددت نقطة تجمد الماء، الحين باقي نقطة غليان الماء. عشان أحدد نقطة الغليان راح أجيب ماي، هذا الماء يغلي. المادة هني في حالتين، الحالة السائلة والحالة الغازية. ليش؟ لأن أبي درجة الحرارة ثابتة. فنفس المنحنى اللي انت شفته توه، لما وصلنا عند 100 درجة سيليزي كان المنحنى ثابت. فهذا اللي أبي، أنا أبي درجة حرارة ثابتة. فلنفرض أن الميزان الحراري السائل اللي فيه وصل لهالنقطة، فهذه هي 100 سيليزي، هذه هي درجة الغليان. فإذا أنا حددت نقطتين، درجة التجمد ودرجة الغليان. الخطوة اللي بعدها راح أقسم التدريج إلى 100 قسم، ولما أقسمه إلى 100 قسم أراعي أن كل قسم متساوي البعد عن القسم الآخر، بحيث أن هذه الأقسام
تحتوي على أعلى درجة حرارة وأدنى درجة حرارة اللي هي 0 سيليزي، وهذا يسمونه مدى الميزان الحراري. فإذا أنا لما أقوم بعملية التقسيم هذه، تقسيم التدريج إلى 100 قسم متساوي البعد، هذه العملية نسميها عملية المعايرة. فإذا سيليزيوس كان يسوي عملية معايرة للميزان الحراري السيليزي. فإذا بعد انتهاء عملية المعايرة، بعد تقسيم هذا التدريج إلى 100 قسم متساوي البعد، راح يكون عندنا الميزان الحراري السيليزي بهالصورة هذه. لكن هذا الميزان له عيوب، إن لما آخذ القراءة من فم الأطفال في الطبيب، بعض الأطفال راح يروحون ويعضون هذا الميزان الحراري، وبالتالي ممكن إنه يتكسر ويتحول لشظايا. الشظايا هذه تجرح فم الأطفال. فوق هذا ممكن الطفل يبلع بعض الشظايا، فأجزاء الزجاج ممكن تروح لداخل الجهاز الهضمي وتسبب أيضا جروح. فإذن هذا الميزان عيبه أنه هو غير آمن لاستخدام الأطفال. فإذن ممكن أن احنا نستخدم ميزان حراري في سائل بلوري، وهذا السائل البلوري هو اللي يخبرنا بدرجات الحرارة. الحين إذا أنا جبت لك ميزانين حراريين لكن بقراءات طفيفة مختلفة، فمثل ما أنت شايف القراءة هني أعلى من القراءة هني بشوي، أي واحد فيهم الصح؟ هل هذا الميزان ولا هذا الميزان؟ كل ما كان الميزان الحراري أطول راح تكون علامات التدريج متباعدة، فلما تكون علامات التدريج متباعدة تزيد فرصة اكتشافنا للتغيرات الخفيفة اللي تصير في درجة الحرارة. على سبيل المثال هني في تغير خفيف في درجة الحرارة ما قدر يرصد الميزان هذا، ونعزز العملية مو بس بزيادة في الطول لكن أيضا أقلل في السمك. فلما أقلل من السمك أنا قاعد أزيد من الخاصية الشعرية، وبالتالي أقدر أرصد أي تغيرات قليلة في السائل اللي موجود داخل الميزان الحراري. فالميزان اللي يخلينا نكتشف التغيرات القليلة في درجة الحرارة نقول عنه الميزان الحساس. فإذا هذا الميزان هو أكثر حساسية من هذا الميزان. تقدر تتأكد من هذا بنفسك لما ناخذ خط. الخط هذا لو تلاحظ أنه هو غير متساوي مع هذا الميزان، فإذا واحد فيهم لازم يكون صح. اللي راح يكون صح اللي هو الميزان الضعيف والطويل. على سبيل المثال إذا كانت هني درجة الحرارة 30 سيليزي، هني راح تكتشف أن هي في الحقيقة 32 سيليزي مو 30 سيليزي، وبالتالي هذه هي القراءة الدقيقة. احنا اتفقنا أن هذا هو الميزان الحراري السيليزي. لو تلاحظ أن في علاقة خطية ما بين درجة الحرارة والخاصية الفيزيائية للسائل. شنو أقصد بهالكلام؟ نلاحظ أن علامات التدريج متساوية البعد، وهذا نتيجة عملية المعايرة اللي قام فيها سيليزيوس. فعلى سبيل المثال لما ترتفع درجة الحرارة راح ترتفع وياها المادة السائلة بشكل منتظم. فعلى سبيل المثال إذا ارتفعت درجة الحرارة 10 سيليزي، هذا يعني أن السائل راح يرتفع 1 سنتيمتر، وإذا ارتفعت 20 هذا يعني أن السائل اللي موجود في الميزان الحراري راح يرتفع 2 سنتيمتر. هذا يعني العلاقة الخطية ما بين الحالة الفيزيائية للسائل ودرجة الحرارة. فإذا شفنا أن 10 سيليزي يسبب ارتفاع السائل 1 سنتي. لاحظ احنا ايش سوينا؟ خذينا هالرقم وقسمناه على 10 فعطانا هالرقم هذا. فهني المعامل اللي هو تقسيم 10. فلما أسألك أقول لك عند ارتفاع درجة الحرارة إلى 50 سيليزي كم سنتيمتر راح يرتفع السائل؟ راح أخذ معامل التحويل هذا وأطبقه هني، راح أقسمه على 50، فهذا راح يعطيني 5 سنتيمتر. وإذا ارتفع 80 سيليزي راح أقسم 80 على 10 فراح يعطيني 8 سنتيمتر. هذا معنات العلاقة الخطية ما بين الاثنين. أخذ هالمثال لما ترتفع درجة الحرارة بمقدار 10 سيليزي سبب ارتفاع عمود السائل 2 سنتيمتر.
فلما ارتفعت درجة الحرارة ل 40 سيليزي، ما هو مقدار ارتفاع العمود لما آخذ 10 وأقسمها على 2 راح يعطيني 5. فإذا هني أنا خذيت 10 وقسمتها على 5 أعطاني 2. هني نفس الطريقة راح آخذ 40 وأقسمها على 5، فهذا راح يعطيني 8 سنتيمتر. فإذا لما توصل درجة الحرارة 40 عمود السائل راح يوصل إلى 8 سنتي. زين، إذا ارتفعت درجة الحرارة إلى 80 سيليزي راح نقسم 80 على 5، فهذا يسبب ارتفاع مقداره 16 سنتيمتر. فلاحظ أن بما أن القيم هذه ثابتة، هذا يعني أن هذا الميزان الحراري يعتبر خطي. فإذا ما كانت هذه القيم ثابتة هذا الميزان لا يعتبر أنه خطي. الجهاز هذا اللي تشوفه قدامك اسمه ثرموستور، وترجمته بالعربي يعني المقاوم الحراري. فهذا يعتبر جهاز يقيس درجات الحرارة لما تتغير المقاومة. فأخذها قاعدة عندك، لما ترتفع درجة الحرارة هذا يعني أن المقاومة راح تنخفض. فبهالطريقة هذا الجهاز قاعد يرصد اختلاف درجات الحرارة. ففي هذا الميزان المقاومة تتغير بشكل كبير مع التغيرات الخفيفة في درجة الحرارة. فنقول عن هذا الميزان أنه عالي الحساسية. فإذا أي اختلاف قليل في درجة الحرارة هذا يسبب تغير كبير في المقاومة. فالمقاوم الحراري هذا الثرموستور في أشباه فلزات تنخفض مقاومتها إذا ارتفعت درجة الحرارة، وهذا راح تلقاه ببعض المعدات الإلكترونية. فتلقى صانع الأجهزة يحب يحط الثرموستور هذا عشان أنه هو متين وصعب أنه ينكسر أو صعب أنه يتدمر. لكن هذا الجهاز فيه سلبية أن العلاقة ما بين الاثنين، العلاقة ما بين درجة الحرارة والمقاومة علاقة غير خطية. فعلى سبيل المثال إذا انخفضت درجة الحرارة واحدة، هذا في المرة الأولى على سبيل المثال ممكن يسبب انخفاض 10 درجات من المقاومة. في المرة الثانية إذا انخفض واحدة بدل ما يثبت ويسبب انخفاض 10 درجات من المقاومة، لا، راح يسبب انخفاض على سبيل المثال 18 درجة من المقاومة، وبالتالي هنا العلاقة غير خطية. ممكن المرة اللي بعدها إذا انخفض درجة واحدة يسبب انخفاض 12 درجة من المقاومة. فإذا هنا التغير غير منتظم مثل ما كان في الميزان السيليزي. فبعد هذا كله تم تصميم جهاز، هذا الجهاز اسمه المزدوج الحراري، وهذا مثل ما خذينا أنه له مدى واسع، تذكر أن مداه هو 1400. وهذا الميزان الحراري يستخدم درجة الحرارة عشان يولد جهد معين، والجهد هذا راح نستخدمه في تفسير وقياس درجة الحرارة. فهذا راح نتكلم عنه أكثر في الفيديو الجاي. هذا أكثر شيء راح تشوفه موجود في الأفران وفي السخانات، سخانات الغاز اللي لها شعلة تشتغل باستمرار. فإذا شنو هو المزدوج الحراري؟ المزدوج الحراري هو عبارة عن أداة كهربائية مصنوعة من فلزين، اللي باللون الأحمر هذا فلز، فلنفرض أن هذا فلز بسميه اسم افتراضي أو أرمز له بحرف افتراضي اللي هو واي، وهذا فلز راح أرمز له برمز افتراضي اللي هو اكس. فإذا هو عبارة عن أداة كهربائية مصنوعة من فلزين مختلفين. الهدف من هذا كله عشان نقيس درجة الحرارة. فلاحظ هني النقاط هذه اللي تشوفها هذه يسمونها نقاط الربط، أو بعضهم يسمونها الوصلة. فالوصلة هذه على سبيل المثال لما أحطها في مكان بارد والوصلة الثانية لما أحطها في مكان حار راح يصير في اختلاف في الجهد، وهذا الاختلاف راح نستخدمه لقياس درجة الحرارة. شنو هي مميزات المزدوج الحراري؟ المزدوج الحراري أول شيء أنه هو حساس،
فإذا يرصد أقل التغيرات في درجة الحرارة. ثاني شغلة أن له مدى عالي، فإذا المدى. لكن من عيوبه أن ما في الخاصية الخطية، فإذا لا عيب مثل عيب الثرموستور المقاوم الحراري، ما عنده الخاصية الخطية، يعني أي ارتفاع في درجة الحرارة ما راح يسبب ارتفاع قيمة ثابتة من الجهد في كل مرة. فإذا شنو هي مميزات الميزان الحراري؟ أي ميزان حراري من الأفضل أن تكون عنده 3 مميزات اللي تكلمنا عنها. أول شيء الحساسية، ثاني شيء المدى، ثالث شيء الخطية. هذه هي مميزات الميزان الحراري. هذه الصورة اللي حطها الكتاب عن الميزان الحراري راح نتكلم عنها أكثر في الفيديو القادم، لكن لازم تعرف أن في عنده وصلتين. الوصلة هذه راح نحطها في الجسم البارد، أما الوصلة هذه في الجسم الساخن. فاختلاف درجة الحرارة راح يولد جهد يرصده الفولتميتر اللي موجود داخل المزدوج الحراري، وهذا راح يسبب لي ويولد لي جهد معين. الجهد هذا راح نستخدمه في قياس درجة الحرارة. آخر شيء راح نتكلم عنه شنو هي الخصائص الفيزيائية اللي تتغير بتغير درجة الحرارة. في عندنا عدة خصائص فيزيائية. أول خاصية فيزيائية اللي هي حجم المادة السائلة، وهذا شفناه في الميزان الحراري السيليزي لما حطينا فيه مادة سائلة مثل الكحول أو الزئبق، فلما تكتسب طاقة حرارية ترتفع للأعلى، ونقدر نقرأ درجة الحرارة من خلال هذا الميزان. الخاصية الثانية اللي هي طول المادة الصلبة، وهذا خذيناه في الدرس اللي طاف، اللي هو لما خذينا شريط ثنائي الفلز. هذا الشريط لما ارتفع درجة حرارته النحاس راح يتمدد على الأنظار، لأن النحاس يتأثر أكثر بالحرارة من الأنفار. فهذا الشريط اسمه شريط ثنائي الفلز، ويستخدم في الأجهزة لمنع الحرائق والكوارث بعد الله. في عندنا المقاومة الكهربائية للسلك. قلنا أن في علاقة عكسية ما بين درجة الحرارة والمقاومة الكهربائية، فإذا ارتفعت درجة الحرارة هذا يعني أن المقاومة الكهربائية قاعد تقل، وبالتالي في علاقة فيما بينهم. أيضا من الخصائص الفيزيائية اللي هو الجهد الكهربائي بين نقطتي اتصال فلزين، وهذا راح نشوفه أكثر في المزدوج الحراري. فهني في عندنا فلز، هذا الفلز إذا رسمناه على سبيل المثال، هذا الفلز هو نسميه واي، هذا هو اكس، فهذا هو فلز اكس، واللي باللون الأحمر نرمز له بالرمز واي. فهذه مجرد رموز، فممكن واي يكون نحاس واكس ممكن يكون حديد، فممكن يكونون أي فلزين لهم جهود اختزال مختلفة. فلما أحط هذه النقطة في وسط حار وهذه النقطة في وسط بارد، فهذا الاختلاف في درجة الحرارة راح يولد لي جهد. الجهد هذا راح يروح ويرصد الفولتميتر ويطلع لي قراءة معينة. القراءة هذه راح نستخدمها في رصد درجة الحرارة. فلما نصنع أي ميزان حراري لازم نراعي هذه الأمور.